سلام دبدوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هذا تاني نهار في رمضان وغادي نوجد معكم الفطور ديالنا. يلا ديروا طابليتك الحادقه ويا جي تبعيني ولا لبسي شي قفيطين بحالي انا. اول حاجة اللي غادي نديرها هي الكيكه. عندي هنايا في المقادير بيضة وحده ونص كاس ديال السكر ونص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الحامض وقشر الحامض وفانيليا وخميره الطحين على حسب. هانتوما غادي تشوفوا شحال غادي يكفاني. اول حاجة غادي ندير هي البيضة ديالي ونزيد عليها السكر ونخلطهم مزيان مع بعضياتهم. غادي نخلطهم مزيان حتى يذوب هذاك السكر، وغادي تزيدوا حتى الفانيليا حتى هي، عاد غادي تبداو تخلطوا. ودابا من رجع لينا الخليط كي بحال هكا غادي نزيد الزيت، غادي نخلط واحد التخليطه خفيفة ونزيد الحامض. دابا غادي نهز الطحين بشوية بشوية، ما كترش من الاول باش ما تجينيش قاصحة. اول مرة نزيد معلقه. دابا غادي نزيد الخميره الحمراء وغادي ندير شوية ديال الخل، معلقه صغيرة تقريبا، هو اللي كيجيب لينا الكيكه هشيشه. خاص الخليط يكون على هذا الشكل، يكون الشكل ديالو خفيف. دابا غادي نخوي الخليط ديالي في ال moule اللي دهنه بطبيعة الحال بالزبده باش ما تلصقش ليا الكيكه ديالي. غادي ندخلها دابا للفران حتى طيب وغادي نرجع معاكم ونستغل الوقت من حد الكيكه كطيب. نوجد انايا زعلوك، عندي مطيشه ودنجال مشويين ومقطعين، وغادي نزيد عليهم معلقه صغيرة ديال القزبر يابس، وغادي ندير جوج معالق صغار ديال التحميره، وغادي ندير شوية ديال الملحة، وغادي نزيد الدنجال حتى هو والقزبر المعدنوس مقطعين، كثروا منهم كيعطيو مذاق زوين. وغادي ندير معلقه صغيرة ديال الكمون والزيت البلدية. صافي دابا من درت المكونات كاملين غادي نرد الزعلوكه ديالنا الطيب وغادي نرجع معاكم. وها هي الزعلوكه ديالنا وجدات، جات رائعة ريحتها كتشهي. ودابا غادي نقادها في الطبيصلات ديالنا. وها هي عدودوباتي الكيكه ديالنا طابت، وغادي نزوقها بهذا الكريم اللي صايبات ليا ماما، الله يعطيني الصحة. جات الكيكه هشيشه وحتى يقدر، عاد غادي نقطعها معاكم باش تشوفوها. صافي غادي نزوقها بالحامض وريقات ديال النعناع ونديرها في الثلاجة تبرد. دابا غادي ندوزو نصايبو العمارة ديال المخامر. عندي هنايا بطاطا مسلوقة ومقطعه، وغادي نزيد عليها المايز والطون والرميع مقطع وشوية ديال البزار والزيت البلدية، وغادي نخلط كلشي مع بعضياتو. ودابا غادي نعمر المخيمرات ديالنا اللي صايبتهم لينا الميمه، جاهم فاخفخين. جالسة كنعمر مخيمراتي وكنضحك مع خويا. باش ما نطولش معاكم الفيديو انا صايب مخيمراتي كاملين وغادي نرجعو معاكم. صافي هذا هو الشكل ديال الطبيصيل ديالي. وهنايا جابت لينا ميمه الحوت وغسلاتو ماما ودارت ليه الحامض والملح وشوية ديال الهريسه. وهنايا ميمه قلات لينا الحوت، معاونين عاد بدوباتي كل واحد شنو كيدير، والعوير راه زوين. ها فطورنا وجد والاذان اذن، وقلت بسم الله وبديت فطوري. وهنايا غادي نوريكم الكيكه ديالي كيفاش جات. راني حادقه لا تقولوا راني ما حادقاش. هانتي شوف عاد بدوباتي على التفشفيشه كيفاش دايرة. اي والله يعطينا الصحة وخلاص. دابا غادي نلق معاكم المخيمرات حتى هما، كندوق غير هذاك الشيء اللي صايبت انا باش نشوفو كيفاش جا، عاد ندوق الشيء الاخر. الحمد لله، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. دابا عاد بدوبتي من الفطرت، الحمد لله والشكر لله. توضعت وغادي نمشي للجامع انا وميمه، غادي نجمع هاد الطبيله وغادي نلبس حوايجي باش غادي نمشيو. ايوا ها انتم عدودوباتي، قولوا لي كيف جيتكم بالفولار. صافي دابا غادي نمشيو انا والميمه للجامع. ما تنساوش ديروا لي like و abonner، كنبغيكم كاملين. وهنا كيسالي الفيديو ديال اليوم، دوزو بخير.